الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راعين وكلكم مسؤولون عن رعيته أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله ঐতিহ্যবাহী নওগাঁ জেলার অন্তর্গত মান্দা থানাধীন চকবালু খাদেমুল ইসলাম যুব কল্যাণ সংগঠন কর্তৃক প্রতিষ্ঠিত ও পরিচালিত জামিয়া কোরআনিয়া খাদেমুল ইসলাম মাদ্রাসা ও লিল্লা বোর্ডিংয়ের উদ্যোগে 2 দিনব্যাপী 13তম ঐতিহাসিক তাফসীরুল কোরআন মাহফিলের